هل تتوقع في يوم أن ترى أسماك تتساقط من السماء؟ لطالما اعتدنا أن نرى الأسماك في البحار والأنهار، ولكن لم نعتد أبدا أن نرى السماء تمطر علينا أسماك. فهل تتخيل أن يكون ذلك حقيقة وليس فيلما كرتونيا أو خيال علمي؟ حسنا، إليك تلك الظاهرة الغريبة كي تقتنع. هذه الظاهرة تسمى مطر السمك أو The Rain of Fish، وهي ظاهرة طبيعية حيرت العلماء على مدى سنين طويلة، فلم يجدوا لها تفسيرا علميا حتى الآن، حيث تحدث سنويا منذ أكثر من قرن في جمهورية الهندوراس في أمريكا الوسطى، وتحديدا في مدينة ديبارتمنتو دي يورو. وتحدث هذه الظاهرة بين شهري مايو ويوليو، وفي بعض الأحيان تحدث مرتين في السنة. فيلاحظ الأهالي ظهور غيمة سوداء كبيرة في السماء يتبعها برق ورعد ورياح قوية ومطر غزير لمدة ساعتين أو أكثر، ثم بعدها تصبح الأرض مفروشة بالأسماك التي يأخذها الأهالي معهم إلى البيت لطبخها وأكلها. ومحاولة من العلماء والباحثين لمعرفة سر تلك الظاهرة، أرسلت ناشونال جيوغرافيك بعثة لزيارة المكان والتعرف على الأسماك التي تنتشر في الأرض بعد الإعصار، فوجدوا أن جميع الأسماك من نفس الحجم والنوع وأنها لا ترى. ولكن الغريب في الأمر أن نوع الأسماك الذي وجد لا يقطن المياه المجاورة للبلدة، وهي مياه المحيط الأطلنطي، فهي من النوع الذي يعيش في المياه الضحلة فقط وليس المياه المالحة. وكيف له أن يصل للبلدة علما بأن المحيط الأطلنطي يبعد مسافة 200 كيلومترا عنها؟ وقد كان تفسيرهم لهذا الأمر هو أن هذا السمك يتواجد في أنهار تحت الأرض ويخرج مع الإعصار، لذلك فهو لا يرى. ولقد أصبح أهالي الهندوراس يحتفلوا بهذا اليوم سنويا، وأطلقوا عليه مهرجان مطر السمك أو Festival of the Rain of Fishes. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق، واشترك بقناتنا ليصلك كل جديد.